আসসালামু আলাইকুম। মহান 22 চৈত্র 5 এপ্রিল মাইজবান্ডার দরবার শরীফ উরুস মুবারক। وأطلعني على سيرتي منه وخلدني وأعطاني سؤالي السلام نور تسمي أنبياء السلام وولاني الوفى بجماله وحكمي نافذ في كل حالي السلام نور تسمي أنبياء السلام ونطقت في بهاره وصار كل حرم في زوالي السلام ورتسمي أولياء السلام ولما كنت سر في جباله لدقت وقفت بين الرمال السلام ورتسمي أنبياء السلام ولو ألقيت سري فوق نار لقمت وانتهت من كرهالي السلام نور تسمي أنبياء السلام ولو ألقيت سري فوق من لقمت بفكرة المولى تعالي السلام نور تسمي أنبياء السلام ووقت قبل قبل قد صفى لي السلام